ابوي تعبت، طاح رجلي، ما تقولي وين موديني؟ شو ابوي اقعد هنا، تعال اقعد هنا ارتاح. وانا هسه اروح هنا يم ولد صاحبي اجيب لك كم شغله وارجع لك، بس اخلصهن واجي، ما اتاخر عليك. ماشي ابويا، بس ابويا مو تتاخر علي، راح ابقى انتظرك. لا ابويا ما اتاخر، هذا ولد صاحبي قريب اجيب لي من كم شغله واجي، وانت هنا انظر غير جو، اخذ راحتك هنا شوية هم تونس، وخاف تحس بنفسك تعبت لو هاي، بس هذا الرقم تعطيه اي ولد يفوت من يمك وخابرني، ماشي؟ خوش ابويا خوش. وين راح كرار؟ تأخر علي، حتى ظهري قام يوجعني. خلنا اتمدد لي شوية. وقف عمي وقف. عمي تريد بعد اكثر؟ تريد بعد اكثر عمي؟ وقف، انا مو جدي. ما عبالي على باب الله. انا ابني كرار راح وما رجع علي. وين راح؟ قال لي راح صاحبي وبعد ما جاني. تروح يا عم، تروح البيت؟ لا عمي مشكور. فشلون تضرب بالشارع ايش عمي؟ انا انتاني ابني. عمي ما عندنا البيت كم، عندك رقم اليه؟ ها؟ اي رقمه خلاه. وينه؟ اي هذا. رجاء على من يحثر على هذا الرجل المسن التوجه به إلى دار المسنين. ها عمي شو ما خابرت لي؟ ها عمي؟ لا ما انا راح اوديك بيتكم انا. قوم امشي وياي، قوم. ما اوديك بيتكم.